العلاج العاشر والأخير وهو شرب الكثير من السوائل. من أفضل الطرق لتخفيف السعال والكحة هو شرب الكثير من السوائل، سواء كان الماء أو العصائر الطبيعية التي تحتوي على فيتامين سي كالبرتقال والليمون وغير ذلك من المشروبات. لكن يجب الابتعاد عن المشروبات المحلاة بالسكر. حاول دائما استخدام مكونات طبيعية لتحلية المزيج أو المشروب من أجل المذاق، ويفضل دائما العسل وخصوصا إذا كان طبيعي. نحن دائما ننصح بكل شيء طبيعي قدر الإمكان. السوائل أيضا تعمل على ترطيب حلقك بشكل دائم، وهذا يساعد في تليين المخاط وتخفيف الاحتقان وتسهيل خروجه إلى الخارج أيضا. وتعتبر السوائل الساخنة مثل المرق أو الشاي الساخن، خصوصا الشاي مع الليمون، تعد مثالية لعلاج السعال. وإذا كنت تفضل المشروبات الباردة مثلا، فاختر دائما المشروبات الخالية من الغازات والخالية من السكر الصناعي أيضا.